يا طيب العضيان يا رجال تباه، ولا يهنون طبعا القبائل الثانية. يا اخوي العضيان طيبين، سلمهم زين، خطرهم زانه، ولا جاء عنده مشكلة لونها كبر البعير، قلوبها لين تروح كبر هاي ما شلو حلو. عوايد العضيان لقبلته وقفيت قبولهم ما جد دخل فيها ريبها، ما فيهم اللي صك بوابة البيت من ورعهم اللي ظهر فيها شيبة. قبيلة عنها سمعت، قبيلة عنها قريت او توحيت، مصدر فخر بين العرب نحتفي به يوم العزاوي مثل ضربة الدناميت، ولا في حاجة ما تجي بالغصيبة فرسانها على المعادي طواغيت، وبري حاله منهم وفري جيبه.